اقرأ باسم ربك الذي خلق. يتطلع الطلاب في العالم الإسلامي اليوم إلى جامعة عظيمة تستوعب تطلعاتهم ومواهبهم وتنميها، ولا يجدون أنسب من الجامعة الإسلامية العالمية في باكستان. الجامعة الإسلامية التي أسستها منظمة التعاون الإسلامي لتشجع العلماء والباحثين في العالم الإسلامي للمساهمة في عمليات التطور التكنولوجي ومواكبة التقدم العلمي. وتعد الجامعة الإسلامية الآن ثالث أكبر جامعة في باكستان، يدرس فيها طلاب من 40 دولة، وتضم أكاديميتين كبيرتين و4 معاهد للبحوث و700 من أعضاء هيئة التدريس، فيهم 200 من حملة شهادة الدكتوراه. وهي تعتمد نظاما تعليميا يفصل بين الجنسين، حيث يوفر بيئة ممتازة للطالبات لإكمال تحصيلهن العلمي. تأسست كلية اللغة العربية عام 89 و900 و1000، وتدرس عددا من البرامج كالدكتوراه في الأدب واللسانيات، وماجستير الفلسفة والفنون في اللغة العربية، كما تقدم البكالوريوس والماجستير في الترجمة والترجمة الفورية. كما تعقد الكلية دورات قصيرة لمختلف الفئات لتعليم اللغة العربية. وتتضمن الكلية عدة أقسام، هي قسم الأدبيات، وقسم اللغويات، وقسم الترجمة، ومركز تعليم اللغة العربية. يضم قسم اللغويات قسم النحو والصرف، وعلم اللغة الحديث، وعلم اللغة التقابلي. أما قسم الترجمة فيضم قسم الترجمة والترجمة الفورية، ويدرس فيه أكثر من 250 طالباً. مركز تعليم اللغة العربية يشرف على تعليم اللغة العربية لكل الكليات، ويرسل الأساتذة للكليات الأخرى. كما توفر الجامعة الإسلامية دورات قصيرة في اللغة العربية للموظفين والطلاب والمتخصصين من كل الفئات. وقد أنتجت الكلية أكثر من 48 بحثاً في الدكتوراه، و240 بحثاً في الماجستير. تقيم الكلية مهرجانات للأدب العالمي، وندوات محلية ودولية، وتتنوع النشاطات الطلابية بين الخط العربي والألعاب الرياضية والفصاحة والخطابة والمعارضات الشعرية والنثرية.